اول حاجة مبروك الناس اللي نجحوا في الباك، وبالتوفيق في الاستدراكيه اللي عندهم الاستدراكيه، وما تفقدوش الامل. تنعرف واحد السيد بعد 20 عام ديال الانقطاع من الدراسة دار باك حر وسقط، ويسد عليه في البيت، ونهار الاستدراكيه عاود سقط عاوتاني مجددا. بغيت نقول لكم هذه هي الطريق اللي غادي تعيدوا تدوزوا منها بشكل يومي وغادي تولفوها، واللي الطريق اللي كتجينا كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، وهذه هي التوجيهة ديالها. وهذه هي كلية الأدب والعلوم الإنسانية، وهذه هي طريقي المعتادة اللي كتديني للسبيطار المستشفى الجامعي محمد السادس. وهذه هي قناتي بيكالتي هي اللي وليت كنشر فيها، حيت دابا واقف من الفيسبوك، واقف بسبب مشاكل صحية وإدارية حتى تدوز هاد الموجة إن شاء الله. وكنعتذر حيت وقفت على التصوير تقريبا من شهر واحد ما بقيتش نخرج نصور.